أول جلسات الأسبوع قفلنا يوم الجمعة عند 4002 دولار للأونصة، فتحنا النهاردة عند نفس السعر بدون فجوة سعرية، يعني سعر الافتتاح النهاردة هو نفس سعر إغلاق يوم الجمعة. نزلنا لغاية 3990 وشغالين دلوقتي في منطقة 3995. بحدث مستويات الأسعار على مدار ال6 ساعات اللي جايين فيما يخص التحليل الفني للمتداولين. عندنا دلوقتي نقطة دعم مبدئية 3990، لو كسرها الأسفل وده الأقرب هننزل ل 3950. عندنا نقطة مقاومة أولية عند 4025 ثم 4045. يبقى براجع معاك مستويات الأسعار اللي عندها الدعم والمقاومة. عندنا 4025 و 4045 نقط المقاومة لفوق، وعندنا 3990 و 3950 نقط الدعم لتحت. مفيش أي جديد حصل في الساعات الأخيرة، ولسه الإغلاق الحكومي شغال، فمش منتظر أي بيانات اقتصادية على مدار اليوم. هحدث أي جديد فيما يخص التحليل الأساسي اللي بدوره هيأثر على مستويات الأسعار والتحليل الفني.